السلام عليكم خوتي خواتاتي، وان شاء الله يا ربي ديما الفيديو نتاعي نكون لقاكم صحاح. راح نشارككم في القضيان نتاعي، القضيان نتاعي غير نتاع كل يوم. ها رحت هاني واش قضيت، راه كلش غالي خواتاتي، كلش غالي، كلش يحرق، لازم نساعدوا رواحنا من هذا الغلا هذا. انا غير جبت الحوايج تاع كل يوم، نشتي العجاين، جبت شوية. انا في الليل ديما نشتي ندير مقارونه ولا سباغيت ولا. ها خواتاتي، هاد الحوايج هذا ما نستغناش عليهم، ديما نشتيهم. وصلتو الكاطو هذا القديم هذا نشتيه بزاف، نتقهوى به. وها هي قهوتي قدامكم، ها هياك راهي سخونة وريحتها تضرب باهيه ما شاء الله على القهوة تاعي. والقهوة تاعي ديما بنينه، ديما هايلة، نخير غير القهوة المليحه. وان شاء الله يا ربي هذه هي القضية نتاعي انا، هذا تاعي انا، هذا اللي يخص بيا انا. انا لازم كي نتقهوى لازم يكونوا الحوايج هذا حدايا، راني كيما الولاد الصغار. بالحلوه تاع اللي يحبوها الولاد الصغار نحبها حتى انا، ماشي والو هذه نحبها حتى انا، كلش نبغيه. وهذه خواتاتي، هذا هو القضية نتاعي انا، شاركتكم برك فيه. هذا غير راني قضيت غير شوية برك، ما قضيت والو، وجاتني غالية، كلش غالي. لازم نساعدوا رواحنا في الحوايج هذم. يا رب العالمين يعطينا الصحة ولهنا وخلاص، هذا ما كان. ونشارككم في الغداء نتاعي. درك تقولوا لي كثرتي من اللوبيا. انا اللوبيا نحبها بزاف، و surtout هذه الحمراء هذه انا رنختها في الليل، ودرك غليتها باش نحلها هذوك الرغاوي هذوك البيض هذوك، ونلوحها في الكوكوطه نتاعي، ونلوح لها البصله. راني mixé البصله، ميكسيتها خضراء وبيضاء. البصله، ونلوح الزيت، نلوح شوية زيت، ونلوح لها هذا. واش نلوح لها؟ نلوح لها الطماطم والهريسه وشوية دواوات هذوك تاع البرمة والربح، كلشي راه من هنا. خواتاتي هكذا، ونخلط البرمة تاعي ونديها تتقلى هكذا. وخواتاتي اللوبيا هذه تسمى راهي اقتصادية. انا غير ديما نعت لكم اللوبيا، بس نحب نعتها لكم بدون لحم، اقتصادية وتجي مليحة في هذا الشتاء هذا، ويحبوها الناس كل اللوبيا، وراهي اقتصادية. كيما راني كثرت الهضرة شوية. اقتصادية مليحة، ولازم نشفقوا. لو كان ما نشفقوش خواتاتي، بكري نشفقوا على الشهرية كي تجي نقولوا نشفقوا باش نديروا حاجة، بصح درك ما كان نديروا لا حاجة لا والو، نشفقوا غير باش تكفينا، باش تكفينا وباش نعقبوا الشهر. هذا ما كان. درك نحطها تتقلى خواتاتي، وكي تطيب نزيد نبينها لكم. هاي خواتاتي، هاي البرمة نتاعي، هاي اللوبيا تغلي وراني في الحوش، ودرك نمرقها واحد ربع ساعة نلقاها طابت. كي طيب ثاني نزيد نحطها قدامكم. نقول خواتاتي ما لحتش السمن، درك نلوحولها. هاني لحتها السمن، درك نمرقها ونطيبها، وبربي تجيني هائلة مليحة. هاي راني خواتاتي، راني في الحوش، راني في الطاقة نتاع الكوزينة نتاعي، وراني نسقي في les plantes نتاعي. هاو الماء تاعهم. نسقيهم قدامكم. نحبهم بزاف. نشتي حاجة كيما هكا، نشتي نصبح ديما على الورد، ديما على الحاجة الخضراء. يا رب اجعل حياتي اكل ورد، وحياتكم اكل ورد وحوايج خضر يا رب العالمين. ان شاء الله قلوبكم ثاني يعودوا خضر هكذا، ما كانش فيهم حقد. الحقد هو الخايب. ان شاء الله القلوب تكون اكل طيبة، اكل مليحة يا رب. والسلام عليكم. هاي خواتاتي، طابت اللوبيا تاعي، وهاني نحطها قدامكم وجربوها على الطريقة نتاعي، وردوا لي بالخبر. تجي هائلة بنينه. واقتصادية بزاف، ما تخسري فيها والو. وسخونه في هذا الشتاء هذه، ديروها لولادكم والرجاله نتاعكم، يروحوا من الخدمة يلقوا حاجة سخونة. هنا نلوح لها الزيت الزيتون، اللي هنا نلوح لها الفلفل الحار، واللي هنا نلوح لها الدبشه، ونقول لكم بالصحة والهنا للجميع.